اليوم جيتكم بقصة مشوقة بزاف، قصة خيالية وغريبة بزاف. أب غادي يقتل الزوجة ديالو وغيقتل الطفلين ديالو. شنو السبب اللي غيخليه يقتل عائلته؟ يا ترى؟ السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، كنتمنى تكون اموركم مزيانه، كنتمنى تكونوا بخير. الخوت اللي بغى يعرف التفاصيل ديال القصه كامله ديال هذا الاب اللي غادي يقتل الطفلين ديالو الزوجه ديالو، بقى معنا حتى الاخر. اللي مابوني مرحبا به، اللي ما مابونيش يتابونا باش يوصلوا كل جديد، واللي تفرج في الفيديو يدير لايك بارطاجيه مع صحابو. يلا الخوت بقاو معنا حتى الاخر باش نعرفوا علاش قتل مراتو وليداتو بجوج. واحد النهار هاد السيد كان جاي راجع لدارو، وجاي راجع معطل، وفي هذاك النهار كان الشق بزاف، كان البرد. طلع من العماره اللي ساكنين فيها، طلع للشقه ديالو، جبد الساروت، بدا كيفتح في الشقه الباب الكبير ديال لابارطومون ديالو غير بشويه باش ما يفيق زعما وليداتو ومراتو. ملي فتح الباب لقى الضو مطفي، نعسو دغيا. المولفين كيتسناوني واخا كنرجع معطل. هادو هما التساؤلات اللي قال، ولكن غير كيشعل الضوء غادي يتفاجأ بواحد المفاجأة اللي كارثية وصادمة بزاف. المفاجأة كانت الخوت خرج عينيه بقى مسطوم بزاف، كيلقى الزوجة ديالو طايحة على الأرض، والجدران ديال الحيوطة معامرين بالدم، وفيضان ديال الدم حداها، ومضروبة بالسكين بموس يعني، وماتت. السيد بقى مسطوم لدقائق، هو كيشوف في مراتو، شويه هو يتفكر ولادو، دخل البيت النعاس ديال ولادو، هو يلقاهم تما في نفس الحاله، البنيه مضروبه هي بسكين والدماء كتغطي الارض، والولد حتى هو مضروب بسكين وميت. تصدم، بقى لدقائق هو مصطوم بزاف. السيد بغى يغوت ما قدرش يغوت، بغى يبكي ما قدرش يبكي، كان صدمه كارثيه. مراتو ماتت بطعنات بسكين، ولادو تهموا بنفس الطريقه، فقد العائله ديالو. كيفاش ماتوا؟ شكون قتلهم؟ تصدم بزاف. في نظركم الخو شكون غيكون قتلهم؟ دازت مده، كان اول خيار خصو يديرو هو يبلغ الشرطه. فعلا عيط للشرطه، الشرطه جاو خبرهم داكشي اللي وقع لوليداتو، جاو الشرطه، دخلوا عينوا المكان، كيفتقدوا المكان، كيقلبوا لا لقاو شي دليل ولا لقاو شي حاجه، لكن بدون فائده. ما لقاو والو، لقاو غير البنيه والوليد ميتين والمراه ميته، وبين انهم مضروبين بطعنات بسكين. الناس ملي شافوا الشرطه جات تجمعوا على الدار ديالو، كلشي كيسول الشرطه، كيستجوبوهم كيفاش ماتوا، واش سمعتوا شي صراخ، واش سمعتوا شي حاجه. واحد الضابط هو يسول واحد السيده من الجيران، قال لي واش سمعتي شي حاجه؟ قلت ليه لا لا ما سمعت حتى شي حاجه. شويه هو ينقز واحد السيد من الجيران ويقول لي راه قتل حيت اكتشف الخيانه ديالو. شوفوا دابا الخبث ديال بنادم. سولو قال له واش عندك شي دليل؟ قال لهم راه باين قتل حيت كان عنده شي اكتشف الخيانه ديالو. البوليس وهما كيكملوا الاستجواب ديال الجيران، بعد استوجبوا احمد ما كاين والو، قال لهم مشيت كيف العاده، رجعت الخدمه، ما لقيتهم ميتين ومصدوم بزاف. استوجبوا في الجيران، الجيران شهدوا بالشهادة الجميع تقريبا بانهم من احسن الناس اللي كاينين، والصوت ديالهم ما كيتسمعش نهائيا، وظريفين بزاف فوق القانون، وناس متحفظين. وهذيك هي الشهاده ديال الجيران في السيد هو ومراته ووليداته. البوليس ما وقفوش هنايا، دازوا لابارطومون اللي مقابله مع ديال احمد، سولوا السيده اللي كاينه تما، قالوا لها شنو كتعرفي عليهم، واش بان لك شي حاجه، واش سمعتي شي صداع، واش سمعتي شي حاجه. وهي تقول لهم واحد النهار كانوا كيتضاربوا، صداعوا الخوت بالجهل، شويه تا سكت الصداع، واحمد كان
لمدة طويلة هو مقلق وطالع عليه الدم، وحنا ما عرفناش شنو السبب ديالو. لكن سعد الضبيط في هذاك النهار ناض صداع، وقع شجار كبير، غير خرج احمد ما بقى لا صداع لا والو. او ميمكنش، كيفاش دار؟ علاش خرج ما بقى الصداع؟ شنو وقع؟ واش فعلا احمد غيكون قتلهم؟ التعبيطه ديال التساؤلات اللي كدور ليه في راسو. الجيران بداو كيشكوا ربما هو اللي قتلهم، ولكن علاش؟ هما عائله ما عندهمش مشاكل، هذه شجارات كيوقعوا بين جميع العائلات بعض المرات. الشرطه رجعوا الكاميرات، لقاو بان حتى حد ما دخل في هذاك النهار من غير احمد، وشي واحد اللي من الجيران تا هو دخل. والغريب في الامر، الباب اللي وقعت فيه الجريمه، ديال الدار وقعت فيه الجريمه، ما عليش شي اثار ديال انه تفتح بالقوه ولا بشي حاجه، يعني اللي دخل قتل عنده الساروت. وهنا الخوت غادا تكون المفاجاه بعد ضغط كبير ديال الشرطه على الزوج اللي بلغ بالجريمه، ضغط كبير وبعد مراوغات كبيره، كيعترف بالجريمه ديالو، كيعترف بانه قتل مراته وقتل بنته وقتل ولده. هذا هو الخبط ديال الاجرام. سولوا لي قالوا لي شنو السبب اللي خلاك دير هادشي؟ قال لهم راه الظروف ديالي كانت خايبه وظروف ماديه خايبه، وخرجت من الخدمه، والمدام كانت هي اللي مكلفه بهذا الشيء كامل، بالمصروف ديال الدار وداك الشيء، وديما كتبقى تنقر عليا وكدوي بزاف وكتعاير معايا، وانا كنخرج وما كنرجع حتى الليل. وهذا هو السبب اللي خلاني انني نصفيه عليها. وفي واحد النهار عصبتني بزاف، هزيت سكين بقيت كنطعن فيها، قتلتها. شويه شافتني بنتي حتى هي، تبعتها تكيت عليها بسكين قتلتها، وتبعت عاوتاني الدري للبيت واخا تغطى، تكيت عليه حتى هو بالسكين، قال لهم قتلته، صفيت عليه. وحيت السيد بين كنت في واحد الحاله خايبه، قال لهم كنت في حاله تهيجان وما ما كنتش عارف باش كندير. اتفقت ولقيت مراتي وبنتي وولدي قتلتهم، وانا ندمت بزاف. ايوا ملي ماتوا غسلت يديا وحوايجي بحية، تبدلت هذوك الحوايج وأداة الجريمة هزيتهم ولحتهم في الواد، ودرت راسي بحال ما وقع والو. قلت نبلغ بالجريمة لعل وعسى الشرطة ما تعيقش بيا، ما يعرفونيش انني انا هو المجرم. لكن وقع ما وقع، وليداتي ماتوا وبقاو فيا بزاف، وحتى مراتي بقات فيا. كنت كنتمنى كون ما وقعش هاد الشيء وما ماتوش بجوج، لكن الظروف حكمت انه يوقع هاد الشيء. الخوت الى هنا كتنتهي هاد القصه. كنتمنى تكون عجبتكم بزاف، كنتمنى اللي تفرج في الفيديو بارطاجيه مع صحابو، وكنتمنى تدعمونا بلي كومونتير ديالكم الزوينين. والى فيديو قادم ان شاء الله. كان معكم عمر الوهابي، قناه عمر الوهابي، الشرطه قصص.